letter A هو اسمه letter A واتفقنا على كده واحنا شاطرين وعارفين. طيب letter A ده لما يجي وراه letter R الساوند بتاع ال A بيبقى عامل ازاي؟ طيب الساوند بتاع ال letter A لما يجي معاه ال R كده تحس انها بتقويه كده، بتخليه يتخن صوته كده وما يهموش من حاجة فيبقى قوي. قول جامد. ومع ال R بيبقوا الاتنين R تحس ان في هوا كتير بيملى بقك، صوته بيتخن جدا فبنقول ايه؟ R اوكي. زي مثلا car mar star jar far tar var bar. letter A هنا قوي جدا بصوت letter R، فالاتنين مع بعض عملوا sound like R وبقي بيتملى بالهوا جدا، يعني نقدر نسميه ان هو بقى letter R الساوند بتاعه R sound. اتفقنا؟ دي كانت معلومة سريعة مش عايزاك تنسى وانت بتنطق letter R لسانك بيتشقلب، فبتقول ايه؟ car mar star